السلام عليكم، أزول فلاون. الحمد لله راكم كاع بخير اليوم. عارفة هذه الشجرة ولا لا؟ على بالكم راني في الدوار. Voilà، donc على بالكم بلي la mafia تاع 40 سراق ما حملتش كاع اليوم باللي كنا في العاصمة مع الشبيبة الجزائرية مع 48 ولاية. شفتوا ما شاء الله. على بالكم كيما نقزت ما عجبهمش الحال، واش داروا لي؟ حبسوني 6 سوايع تحت في ال bâtiment في ال carrelage، 6 سوايع، لا ماكله لا والو. كارثة هذه المافيا تاع 40 سراق. ومن بعد واش داروا؟ Kidnapping، kidnapping، hop دخلوني الطوموبيل، hop direct شلف دوار عين المران. على بالكم كارثة كارثه، incroyable هذه البلاد، والله ما فهمنا والو. مع جزائر complet، شحال؟ 15 ملايين اليوم ضد المافيا، ضد أويحيى، ضد سلال، ضد شكيب خليل، ضد ولد قدور، وما زالوا حاسبين باللي الناس يبغوهم ويفوتوا عليهم. وين راكم رايحين؟ وين راكم تعايفوا في رواحكم؟ انا قلت لكم ونعاودها لكم، ما نتقلق ما والو، jamais de la vie. ما على باليش كاع بكم، والله ما على بالي. 3 ايام تحت اقامه جبرية في المكتب في Alger، دوكا تحت اقامه جبرية هنايا في الدوار. وين راكم رايحين؟ وين راكم رايحين؟ ها راكم تشوفوا la famille راهي هنايا. Voilà، السلام عليكم، أزول فلاون. راكم تشوفوا ولا لا؟ Normal، راني مع الفاميلا à l'aise، الحمد لله. هذه هي الدوار تاعنا و la connexion. تحية عوده فرعون، la connexion تمشي مليح هنايا، يعطيك الصحه، خير في Alger. ولا لا عندنا زهر، عندنا la 4G هنايا على بالكم. Voilà، en tout cas j'espère راكم كاع مليح. Bon يا خوتي يا خواتاتي، bon اليوم نشكركم في 48 ولاية. واش درتو؟ على بالكم عطيتو درس العالم complet باللي جزائريين les hommes وجزائريات les hommes. على بالكم ça fait plaisir. في العالم ما يزيدوش كاع يقولوا باللي سوريا، ليبيا ولا مش عارف. ماشي ليبيا، ماشي سوريا، يسموها الجزائر. جزائر سلميين، قانونيين، ديمقراطيين، حضاريين. Ça fait plaisir، على بالكم بلي ça fait plaisir. Bon، دوك نهضر لكم شوية السياسه. على بالكم بلي الحد ان شاء الله عندنا موعد مع المجلس الدستوري، الحد ان شاء الله le 3 على 3، en même temps الرئيس، رئيس فاني اللي راه بيت في ال congélateur بغى يرشحوه فاني، الله يهديهم. نعطيكم موعد يا شبيبة الجزائر من 48 ولايه، نحطوا الملف في رحبه هكاك ما يديرولناش الضربة تاع 2014 كما داروا لنا العفسة تاع 2014. Donc نعطيكم موعد المجلس الدستوري في الجزائر عاصمة الحد 3، بنحطوا الملف استمارات ونشوفوا لو كان واش من العفسة يديروها. ما نروحش وحدي كما قلت لكم، نروحوا في رحبه اليد في اليد ان شاء الله. Voilà، هذه هي الرسالة تاعي تاع اليوم. الحمد لله راكم كاع بخير، ودوكا دوكا نمشوا دوكا دوكا. Voilà، en famille، اليد في اليد. Voilà، راكم تشوفوا بعينيكم. Donc ليلتكم سعيده، وغدوه ان شاء الله ندير لكم un petit live. Donc اللي بغى يعاوننا مع الاستمارات اللي مازال ما حطهمش، parce que على بالكم داروا لنا ضغوطات، المكتب في Alger مفتوح، راه مفتوح. Donc مرحبا بكم، جيبوا لنا الاستمارات. 7 donc 7 شارع عبد الكريم خطابي في la Grande Poste، بريد المركزي. Voilà، donc انا نفهمكم على نقصت الساعه، parce que الناس قالوا ارواح ارواح معنا الشعب، parce que انا على بالكم ممنوع عليا بان نهبط تحت. واش درت؟ من البالكون نقصت وبسم الله. Voilà، هذه هي السبه اللي نقصت الساعة من المكتب في la Grande Poste في Alger. Voilà، تهلاو في روحكم، السلام عليكم، وربي يخرج منهم، وتحية الشهداء ربي يرحمهم.